كان يا مكان، نحكي ولا ننام؟ طبعا نحكي، يلا نحكي. يوم ابوي وامي قالوا لنا نروح على القدس. القدس، بتعرفوا القدس؟ القدس هيك بتشبه عكا، فيها هيك سوق طويل، هون سوق وهون سوق وهون سوق، وكله دكاكين وهيك اغراض واشياء. وانا بحب اروح على القدس. بتعرفوا ليش بحب اروح على القدس؟ لسببين، اول شيء رحله، ثاني شيء بروحش على المدرسة، انا ما بحبش المدرسة. وكيفت الصبحيات رحنا، قال لي ابوي نطلع بال train، احنا ساكنين بعكا، نطلع بال train. كيفت بال train كمان، ما لذ train. طلعت بال train، واحنا بال train وقعدت جنب الشباك، وبعدين هيك وانا قاعد اطلع هيك بالشباك والشجر يمشي، ال train يمشي وصار الشجر يمشي هيك، وشو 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 وشو، مكيف انا. وانا قاعد هيك ولا اجى زلمة هيك كبير، له شوارب هيك، مش زي شوارب لفوق، لا هيك، ولابس اواعي زي البوليس، حيط الله، ومعه هيك شنتاي، ومعه هيك حديده بتخزق، بعرف شو هاي الحديدة، ولا بقول له تذاكر. طلعت فيه هيك، شو هاي التذاكر؟ ولا ابوي بطلع هيك تذكره، هاي في الورقة اللي بيشتروها لما بدفعوا لل train، بيدفعوا بيعطوه ورقة، فاهم كيف؟ اعطاه حق الورقة، واجى هذاك بالكباسه هيك خزقها لتبعتي، وخزق كمان وحده، رجعها لابوي. بسال ابوي بقول له شو هذا بيشتغل؟ بقول لي هذا بيفحص التذاكر بال train، بشوف اذا ما حدا مش دافع بنزله. قلت له يعني هو بروح ببلاش وين ما بده؟ روح على عكا، على نهرية، على القدس، على تل ابيب، على كل محلات. قال له اه طبعا، ما هو هاي شغلته. قلت له يعني وبس هيك بخزق هاي؟ قال لي اه هاي شغلته، بخزق هاي. قلت ايه، ما هو انا هاي الشغلة احلى شغله، خلص لما اكبر بدي ابطل، بديش اصير بياع بوظه، بدي اصير هذا اللي بخزق اللي هاي. بعدين بتعلموهاش، لا جغرافيا ولا تاريخ ولا حساب، شو هاي بتخزق؟ ويلي، هاي اهون شغله بالعالم، ولا تعليم ولا مدرسه ولا بطيخ، بكره المدرسة. المهم روحت على البيت ثاني يوم بالمدرسة بالصف، جبت هاي اللي بتخزق الوراق، بتعرفوها الخزقين؟ هاي اللي بتخزق، وصرت اقول للاولاد تذاكر، امشي هيك بلاي تذاكر، خزق لي الدفاتر، وخزق لي الاوراق، وخزق لي كل شيء، خزقت اليومان تبع المعلمة هيك، خزقته خزقته حيط الله، حيط الله، خزقته هيك، وصرت اقول تذاكر. وكل ما حد يسالني شو بدك تصير لما تكبر؟ بقول بدي اصير بياع تذاكر بال train عشان اروح وين بدي وببلاش رحل. انا رايح وجاي، رايح وجاي، وهيك ضليتني اقول لحد ما يوم نعزف على السمسمية. شكرا لكم انكم حضرتوا كمان حلقة من كان يا مكان، نحكي ولا ننام؟ طبعا نحكي. عشان تحضروا كمان حلقات اكبسوا على ال subscribe او على ال like، وهيك بتصير تصلكم الحلقات وتحضروا اكثر واكثر. والى اللقاء في قصة جديدة احلى من الاولانية. الى اللقاء. نغني لمين ولا لمين ولا لمين؟